سجل يا تاريخ واكتب يا زمن، من طبع السوري لا ما يهاب المحن. نفهم احنا بالواجب دوم بأعلى المراتب، عالي اسمنا والعزة بدمنا. احنا اهل الزعامة لو صارت صدق، ربنا مكملنا من نزل هالخلق. راس العادانا يندق، الله معانا. داخل على الله وعليك، داخل على الله وعليك يا ابو الليث. بورطة، انا بورطة، الله يوفقك. هات ابوس ايدك ساعدني، الله يوفقك ساعدني، انا بورطة والله بورطة، ساعدني كرمال الله. لك شوفي شوفي يخرب بيتك من حالك، احكي مثل العادة شلشتني. لك شو هون بدنا نحكي؟ فوتني جوا عشان احكي معك، ايش بك؟ لا حقك حقك، تفضل تفضل فوت لجوا، تفضل تفضل، يلا يلا. اخ يا ابو الليث، اخ مصيبة مصيبة وقعت فوق راسي يا ابو الليث، مصيبة. ولك مصيبة شو؟ يخرب بيتك من حالك شلشتني، احكي شو في؟ شو صاير معي؟ قوم قوم جيب لي كاسة مي، قوم بعدين بحكي لك شو صاير معي، قوم. ولك احكي خلصني، بلاها كاسة المي، احكي بسرعة شوفي بسرعة والله شلشتني. ولك احكي يا سيدي، كل القصة ما فيها، انت بتعرفني انه انا ساكن زلمة وحداني بالبيت. ايه بعرف انت زلمة وحداني وساكن لحالك، بعرف هذا الشيء. ادخل بالموضوع دغري. عم بحصل لك يا ابو الليث، عم بصير عندي بالبيت شغلات غريبة عجيبة. مثل شو يعني مثلا؟ يعني مثل بدي اقول لك انه بيتي مسكون، هيك اقول لك بيتي مسكون. ايه مسكون. شو بيتك مسكون؟ يخرب بيتك من حالك. قال شو؟ قال بيته مسكون. يخرب بيتك، قال بيته مسكون. قال طف من تمك، طف من تمك بلا حكي فاضي. قال بيته مسكون. قال لك شو حكي فاضي ما حكي فاضي، ايش بك انت كمان؟ عم بقول لك بيتي مسكون مسكون، بدي الاقي لي بيع على البيت. يعني بكون بارك بسكر الباب وراي بينفتح فجأة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بيكون الباب خربان. بدك كل هالزكاوة؟ شو بك أبو حدو، شو بك؟ بكوني فاتح الحنفية عم بغسل ايدي، بسكرها، بفوت على البيت لجوا، ما بحس الا بتنفتح لحالها. يعني شيء اشياء غريبة غريبة كتير كتير عم بيصير عندي بالبيت. سجل يا تاريخ واكتب يا زمن، من طبع السوري لا ما يهاب المحن. نفهم احنا بالواجب دوم بأعلى المراتب، عالي اسمنا والعزة بدمنا. احنا اهل الزعامة لو صارت صدق، ربنا مكملنا من نزل هالخلق. رأس العادانا يندق، الله معانا.